صباح الخير ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم كيك يومي اللي كيفضلوا اغلب الناس، فيه نكهة الشوكولاتة اللذيذة والمميزه، سهل التحضير والمكونات ديالو جد بسيطة. هذا الكيك غنحضروه غير بثلاثة البيضات بدرجة حرارة المطبخ. غنبدا نطربوا البيض، ممكن تخدموه في الخلاط الكهربائي او لا الطراب الكهربائي. نبدا نضيف كاس ديال العنبه ديال سنيده غير بالتدريج حتى الخليط يولي اللون ديالو ابيض. وبنفس الكاس غنضيف كاس ديال الزيت، وبنفس الطريقة نبدا نضيف غير شوية بشوية وانا كنطرب حتى نحصل على خليط كريمي. دابا غنزيد كاس ديال الحليب اللي كيخلي الكيك يكون رطب. غنزيد sachet ديال ال vanille، في الصفايه غندوز جوج sachets ديال خميره الحلويات. صافي دابا غنخلط المكونات اللي بقات غير بالخلاط اليدوي، وفي الاخير غنضيف الدقيق الابيض ويكون من نوع جيد وضروري ندوزوه من الصفايه. غنضيفو غير شوية بشوية حتى يعقد لينا الخليط، والكميه كتبقى على حسب نوع الدقيق، كنبقاو نضيفوه حتى كنحصلوا على القوام المطلوب. واهم حاجة هو هاد الدقيق يتخلط مع باقي المكونات مزيان. وبالنسبة للكميه اللي خدمت بها انا الدقيق هي جوج زلايف. دابا غنعزل شوية من الخليط، غنضيف عليه sachet ديال ال flan chocolat كيعطيه مذاق رائع بزاف. وحيت هاد ال flan كيبدل اللون ديال الخليط غنكتفي غير بالنص ديال sachet ديال الكاكاو ونخلطهم مزيان. اما الخليط الابيض اللي بقى غنضيف عليه pépites chocolat اولا قطع الشوكولا على حساب اللي متوفر. بالنسبة لل moule انا اكتفيت اني ندهنو غير بالزبده بلا ما نرشو بالدقيق، وراه كيزول منه الكيك بسهولة، غير المهم هو ندهنوه مزيان. غنضيف الخليط الابيض وحنا هازين يدينا باش نفرغوه من الهواء، وغنضربو بال moule شوية باش يتوزع الخليط بشكل صحيح. عاد غنضيف الخليط اللي بالشوكولات وغادي نديرو في الوسط. غادي نحركو شوية ب spatule باش يجي الشكل ديالو زوين، وممكن تضيفوا شوية ديال pépites chocolat من الفوق. دابا غندخلوه للفرن اللي déjà سخون على درجه حرارة 180 لمدة ديال 40 دقيقة حتى كيتحمر الكيك من الفوق. ملي كنخرجوه كنخليوه حتى كيبرد عاد كنزولوه من ال moule. من بعد ما كيبرد الكيك كنزينوه باللي بغينا. انا اختاريت ندير ليه sauce caramel كيجي مع الشوكولاتة رائع، ودرت من الفوق لوز مهرمش. والطريقة ديال التزيين كتبقى اختيارية على حسب المتوفر. كيف ممكن نخليو الكيك غير هكاك، اصلا الشكل ديالو تيجي زوين والمذاق ديالو رائع. هاد الكيك صراحة كيجي واعر بزاف، ما تشبعوش منه. قدموه لعائلاتكم ولضيافكم. ودابا غنقول لكم بالصحة والراحة، والى فيديو الجاي ان شاء الله.